مساء الخير. عباكم ولا رقدت، هدا وين نوض، والله العظيم غير هدا وين نوض، داتني عيني. السلام عليكم اختي العزيزة، اهلا وسهلا، اهلا الاحباب. يلا راكم معنا aujourd'hui رشتا. Oui, je vais faire رشتا. Alors salut madame، صحة مولودكم، صحة مولودك العزيزة، أهلا وسهلا بك. مساء الخير، مساء النور، أهلا وسهلا. سلام فازو، صحة مولودكم، صحة مولودك أختي العزيزة، صحة مولودكم، أهلا. مساء الخير، مساء النور. نبدا direct باش طيب بالخوف. فاسو وصفة الطمينة تلقايها في اليوتيوب، كل حاجة الزرير، كل حاجة تلقايها في اليوتيوب. حنونتي c'est les délices de فازو، اهلا وسهلا، اهلا حبيبتي، ربي يحفظكم، ميرسي. يلا اليوم ندير طريقة، نفحت لي ندير طريقة أخرى. لولو جابت معاها هاد القهوة من الترك وهاد ال matériel، اليوم جبدتهم يا درا يا درا يا درا يا درا. نقص له تيمو رامي. واش يسمعني؟ يا الله ان شاء الله اختي يبلغ، ما كاش مشكل. اهلا وسهلا، اهلا بكم، اهلا. انا كاع ساشيات هنا بس الخوه. راح ندير طريقه واحدة اخرى، راح ندير طريقه واحدة اخرى للرشته تاعي اليوم. نفحت لي ندير طريقه واحدة اخرى، راح ندير الدجاجة complet هكذا، نخليها طيب، نشعل ال four وبعد نحطها تتحمر فيها راحة comme d'habitude. كي نحل ال four نلقى les nouilles تاع وليديتي رامي، bien sûr عايش بيهم، اللي تزوج به راه اللي تزوج رامي غيتهنى من تحت الراس. مع رامي la belle vie ما تكسرش كاع راسها. Bon هادي هنا راح ندير رشته اختي، راح ندير رشته. هذه دجاجه سوا سوا تاع rôti في ال four direct، تاع rôti تحطها تنحط direct واسيه وكاع يديك. نحطها هنا نشللها bien برك، نشللها نقيها كلش كيما حب. لا. ندير رشته رشته. البنات ديروا لنا maximum de partage le live. انا نشريها واجدة اختي، هذاك واش خصني à mon âge نزيد نوجدها. وجدتها زوج خطرات ولا ثلاثة في هاد البلاد. خطره حطيتها لكم في ال blog ومن بعد فوق موراها في اليوتيوب حطيت لكم غير الوصفة، ما كملت لكمش، ما درتش معها la pâte تاع اسمو، parce que في الجزائر سمحي لي اختي دير 10000. Alors ما كاش خو. Alors حنونه bien sûr كي تكون نديرها نهار نطيح حصله حصله ونتشهى نديرها في الدار. نكذب عليك بصح باش هذيك وكاع درتها 3 fois ملي جيت هاد البلاد، jamais مش بزاف. الدجاجة غسلتها الله الله ورجعتها تشعل وحطيتها direct عمري. غسلتها اختي. تاع ما نكسرش كاع راسي. المهم حنونتي لما غسلت انا الدجاجة ال live تاعي راهو حابس، يعني تاو حابس 1100 اختي. مادام ما جاوش الاوامر ماني نشوف l'épinglage ماني نشوف الوسمو، يعني ان شاء الله يطلقونا برك الحية شوية برك. يلا اذا ما غسلتش انا الدجاج حنونتي انت اللي كي ديري غسليه يا اخي عمري. المهم غسليها بالك ما تغسليهش زيديه. حنا الحاجة اللي ما تقتلش تسمن. انا حنطيب الرشته، ما راحش نعلمك ديري رشته، اني فاتحة live وراح ندير رشته. مانيش نقول لك يا اختي روحي نعلمك، est-ce que قلت لك روحي نعلمك ديري رشته، قلت لكم اروحوا نديروا رشته كيف كيف. كلمة شابه قوليها اختي، ما عندكش كلمة شابه قعدي حاكمي التليفون يا اختي commentez وخلاص. المفيد انا دوك نجاوب على السؤال اللي رد الجواب اللي يستحق رد الجواب. انا ما قلتلكش اروحي نعلمك الرشته، OK؟ هيا صح. اليوم انا فحت لي علفت. واش راكو دايرين؟ احكي لي على اللي كملوا داروا فطور وعشاء وتهناو. انا والله غير رقدت شوية عييت. هكذا اللفت نقشرو حنونتي. اصلا اللفت تاعنا يعني انت ما تشوفيش منه بزاف قدنا هكذا، يعني انت هذا لفت ماشي طبيعي حنونتي. تحبي نجيبو لك هكذا بصح ما نحملهاش. خليني نكمل مع بيش عشان نرد عليك. mais هكذا نبقى نقشر اللفت حنونتي. déjà هكذا ما راهيش يابسة مليح. عندي 3 ايام اللي شريتهم، شريت واحد 10 الاخرين درتهم في المولود وقعدوا لي 3. Automatiquement لازم نكملهم اليوم مع هاد ال paquet تاع الرشته. نهار شريتهم كانوا يابسين الله الله، alors كي يتقشروا يتقشروا هايلين. هادو ما 3 ايام en plus حطيتهم في الفريجيدير راهم طريين. شوفوا حنونه، هيا OK، هيا صح. المهم قشريه كيما تعرفي انتي، اي وحده تعرف تقشر البطاطا ولا اللفت ولا البصل خير تدير. المهم اللفت الرشته يجي فيها اللفت. OK حنونتي، هيا صح. هذه حاكمه روحها اليوم شوية. Pas besoin. يلا البنات اللي راكم مهتمات ديرونا maximum de partage. نسينا وحده اللي راهي تسيي تعكر على الوسمو، نسيي نحيهم هادوما اللي قعدوا يعاودوا. OK صباح النور عمري، صباح الخير، يسعد صباحك. يلا البنات يلا سيو ديرونا maximum de partage، وزيدوا ديرونا اللي تقدر، وزيدوا ديرونا beaucoup j'aime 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 جمجمو. يلا جمجمو المهتمات bien sûr. راني شعلت ال four parce que الدجاجة ومن بعد نحطها تتحمر، تكمل تحمر لداخل. هي قماس on sait jamais بالك ماريكان ولا c'est pour ça قالوا صباح الخير. ما تدققيش بزاف، مادام ما قالت صباح الخير c'est que راهو الصباح عندهم بزاف. اللفت راهو طري كيما بصح وشنو بنين، يطيب ضربه واحدة. Bien sûr رشطة sans لفت ما درنا والو. Voilà ma chérie، لفش رشطة بلا لفت ما درنا والو من الاخر. اهلا بك، اهلا وسهلا، شراكم؟ ان شاء الله تكونوا bien وبخير. شطون عم بالي شعلتها. Voilà. نزيد ندير معاها اللفت، ترحو اللفت تعطي واحد la sauce واو. كنت راح ندير live تيك توك ولا في قلت لهم ندير تما، دوك نعاودو نروحو نجوزو ساعة هنا ونكملو الباقي هناك. عيني الشوق أروري أي أي أي. يا لولو يا لولو يا لولو الصغيرة يا لولو. C'est pas possible, la dernière fois que j'étais là. فلفل ابيض de préférence، ديرو فلفل ابيض في les sauces blanches، ونزيدو نديرو الملح. Voilà. Et hop. درت كلش هذاك le poulet حطيته هكذاك نخليه يواسي، ومن بعد هذيك نحطه في ال four. لا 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 لا، نسيت اللفت ديالي. Voilà. قادر هو اللي نخبيه. والله الماكلة نتاعك ما راهيش بنينه. قولي والله دقتيها، قولي والله راكي تحلفي، والله العظيم الماكلة تاعي ماشي بنينه. est-ce que دقتيها حنونتي؟ انا والله غير ما على بالي لا دقتيها، parce que واحد يحلف ويقول الماكلة تاعك ما بنينه، je sais pas لا دقتيها. هاي جات بني. هذه فيها تاع la mangue، فيها الحبات، سرقتها اللولو يا ربي ما تشوفنيش. This is little. Yeah. Lulu, why the... Why do I play? Mama, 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 وقفت تغسل. mama, mama. Okay. هاي ma bébé، ma bébé. كيف جات؟ لا لا لا، what's this? It's dinosaur. Oh. Nana gave it to me. Oh, give me big hug. Big hug. Big hug. I give it a kiss. A big hug. Hello, my baby. Hello, my baby. والله غير يا بنتي العزيزة أنا سرقتها لك وزياد جدي. أنا سرقتها لها، ربي ما فيه غير الخير. أنا سرقت لها يا أختي وربي يسلكني. شرات والله غير شرات. واو، شوفوا ربي سترني حق الله غير شرات. هلا ربي. أم كاين لولو تاع هذايا كاين، والله غير ما كاين. ايوا خدتي. Okay، هذيك تاع ما يكفيش. هذه كون ديري لنا قهوة. اي ماشي الريح ما تشهيكش لولو. حبيها شوية، حبيها قولي والله. شو لسه؟ شوية شوية. ماشي حاجة. صعب والله غير راح نديرها بنينه. Bon، ماذا بيك ما تزيديش تمسي ال jus تاعي. كي انتي كي رامي. سامحيني سامحيني انا غلطان. واش راكم العزاز على قلبي؟ حنانه يا حنانه، كي قالوا لها ربي زادت ثبتهم. صح هادشي كاع درتو انا، هاد ال politique كاع عليا. واو، c'est incroyable mais vrai. انا ما نجبدش مواضيع ماشي كاع اللي راهو صاري في الجزائر، ونسى كاع واش مدايرين في تيك توك والفيسبوك. خيرتو فازو، راكو تعالجونا في القضية. واو، c'est incroyable. على بالك راني قضية الشعب كله. بس سرقتيني. خليني نكملها اختي. خليني نكملها ولا غير عجبتني. واش بيك لولو؟ لا لا، شريتي زوج والله غير بينا. كنت راكده لولو فيتامين باش نفطن بنتي. يا اختي جات ديتها شحال نصماها. اوخ عليا. Sorry يا يما، انا عباك وكان ديريها ما نامنش. Parce que انا وانت كي نحي ديتيها لي. انا درتيها. لا لا، نحي كاع الدنيا ونعطيك. يا بابا ما شاء الله، الله يبارك على الدراري على داك الشيء. مسكينه امي تبر بحال ال week-end دايم مزيان شرات له الجوي في بلاصتي. انا غدوه كنت راح بروسي السبت نخرجو، غدوه السبت نخرجو automatiquement نشري له cadeau. حق الله غير هناتني. عاو قال لك بنتيه لازم واسمو يروح يلعب في له. ايه قلتي لهم الكاراتيه. كانوا parce que ال week-end هما كارهين النهار اللي يزادوا فيه. نفتحوها بعقلنا اختي. يا الله يا الله، هذه خلصت، هذه جبتها معايا من اسبانيا من الدار اقسم بالله. اذا ما لقيتيش سيدنا عندنا ما تبداش تخطي تعيشي، اقسم بالله ما نحمل ونسحق الفريق بالك تنحيهولي. غير روحي نحي حاجة ما عندهاش معاه من علاقة. جاية direct تنحي الفريك، شريتي بلارات هذه ما تسحقيهاش. جاية انت facilement تنحي في الفريك شغل واعرة. هذه ما تسحقيهاش. C'est quoi ça؟ C'est quoi ça؟ لا لا اختي في الحشيش ولا باكي خلاص. ما انا نتقلق direct. راسك هنا. Parce que كي فرغتي الدنيا كاع، انا من الصباح وانا حابة نقاردي الدنيا propre. ماذا بك رقاي راس القهوة ديالي ماما. اش كيديروها؟ ديروها غير بلا عقل. شوفي شوفي شوفوا كي تفتحوها، شوفوا فتحوها بلا عقل هاك اختي، غير بلا عقل هاك، بلا عقل بلا عقل بلا عقل، فكوها هكذا هكذا. ها شوفوا كيفاش حاجة كي تحبوا على قد من مهلكم هاك، فكوها مليح. ها شتو يا اختي، غير بالعقل هاك على قد من مهلكم هاك. كي تحبوا ديروا حاجة في حياتكم غير بالعقل هاك، روحي خذي نفسك. شوفي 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 غير بالعقل يا الحباب. ماما انا متبعة جديدة ليك فازوش، خير بالعقل. يوسف اشبي راكم بديتو تفهموا العقلية، غير بالعقل وتحلى الحياة يا عمري. هكذا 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 بالعقل. شوفي شوفي شحال شابه ما شاء الله على الرشته تاع بلادي اختي. شوفي شوفي الله يخلي لي ميمتي مازال paquet. شوفي شوفي أوه. ميمتي مسكينه الله يخليها مسكينه، مش نهضر معاها بزاف، راني نهضر معاها بزاف هاد الايام. ما رانيش من هذوك الشغل اللي نوضو، كاين رجال ملي نوضو من الصباح وما يهضروا مع يماتهم تحيري. انا والله العظيم غير راني هكا هكا هكا. En plus هي راه في تيجل وما كاش la connexion. اليوم راح ندير une bonne quantité، راح نزيد نعطي لجاري comme d'hab. هذاك اللي تشوفها تتخلع، قولي والله اختي صح يا عمري. Bien sûr انا الحاجة تاع بلادي bien sûr نشوفها انا نخلع. l'Algérie اختي، l'Algérie في القلب عمري، l'Algérie في الدم. Algérie يا الميمة يا mon amour. Bien sûr الحاجة تاع l'Algérie اللي نشوفها ماشي غير نحبس، ماشي غير نتخلع. نطيح à genoux كاع صح البلادية. انا الانجليز عمري ما ركعت لها. جيت ندير حاجة نسيتها بصح راني نسيت دوك، والله العظيم انه جيت راح نحط حاجة ونزيد بصح والله العظيم انه نسيت. هاي لك سماني وجدتها، نخليها تتقلى مليح. هي ما تحبش الواحد يقعد واقف لها فوق راسها، خليها تتقلى على آل من مهلها اختي. هذه نخبيها اختي راس باش ما نتخلعش. Pourtant عندي الزيت تاع الجزائر، دوك نستعمل تاع الجزائر، دوك نستعمل الزيت تاع البلاد. ها طيبوا البرشة الله الله نستبنوها. ربي يحفظكم يسلمكم عمري. ما فهمتش هادي قالت لك جابت بواطه جديدة، قالت لك الاخرى ما تكفيش. والله نضرب عليها طله parce que درنا بها ديك صح مسكينه، والله قالت لك ما تكفيش، والله ما غلطت. سما كي شافتها ما تكفيش راحت زادت جابت واحدة اخرى. يا ça va يلا. Voilà، شوفوا كي ناضت بنتي الصباح، شوفوا ما شاء الله عليها كيفاش سقمت الفريجيدار. شوفوا هم اللي قلت عليكم البارح اللي هاي كملت، هاي كملت وحده، انا ما عجبونيش، كومونداتهم جابوهم لها Uber Eats. شوفوا الصباح كي دارت الفريجيدار، تحب كلش مسقم. اليوم باينة الخدمة تاعها. Alors خليكم معاها في تيك توك. ومن بعد هاي جابت هادوما، جابت غدوه الخدمة تاعها صافي automatiquement. جابت هاد ال saumon وجابت بطاطا حلوه، واسمها des asperges. يلا هادو صافي، خليكم مع لولو. اروح هيا زيدي انتي تروحي بلاك، هيا dégage نينا. يلا على بالكم باللي خلات شوية تاع واسمها، دوك نزيد ناكلها اللي طيبتها البارح، بزاف بزاف بنينه. Déjà دوك نحي لها هذاك الروز تاعها، هذيك اللي واسمها الملوخيه، بزاف عجبتني. دوك نحي هاد côté هذا. وين راكي الصباح لطيف يا خا على بنات يا عمري هذه قاعدة كذا. واو، قال لكم عباكم باللي الفتنة اشد من القتل. اتقوا ربي يوم الجمعه. على بالكم فازوا من 2012 ويا الدار، عيب عليكم واش راكم ديروا. حق هاد العهد وربي شاهد ماني مسامحتكم دنيا واخره، لانه الشيء هذه كيما يقول لك لعبه social media وهادو صفحات. صح الشيء اللي راكم ديروه غير طبيعي، الناس مخلوعين. انا واش نقول لكم، انا اللي راني في الوسط وراني منحارف فيكم وحدي وحدي. Alors نقول لكم حاجه، انا حسبي الله ونعم الوكيل، نخليها لكم ربي. ما راني عايشه حياتي recto verso recto verso. هذا واش نقدر نقول اختي، راكم مقلوعات يا اختي حتموتوا. انا غير هكذا كلش à petit feu، الطياب من الليل اللي تنطيب وانا à petit feu. Alors نخليكم هكذا كي les petits feux، نتوما راكم تسيو زعما، بصح انا شايفتكم راكم دايرينها قضية راي. يا ختي هذه الكلمة بالك محسوبة تانيك. دوك يزيدوا يعيطوا لي من church، يعيطوا لي من church، يقولوا لي فازوا كي غلطتي. يا دنيا الله، قلت لكم باللي 2024 راح يصرى فيه العجب، ما امنتونيش. انا قلت لكم وخده راح تصرى في 2024، ما امنتوش. هادي نكارديها خو، بصح ما حبيتش انا نقول زعما ندير فيها الزيت، بصح ماهيش تبان، هادي ماهيش تبان تاع اللي تتحل. راني علاش دير لها الاندومي وتخليه؟ فازوا وخدة وشم صايرين يا البنات، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا عمر وليدي مسكين، وكا غير نعاودو نولو الأيام البراءة. شوف وكا غير نعاود نولي سنة أولى وسنة ثانية وما شاء الله. وبزاف بزاف smart وليدي، بزاف بزاف، خصوصا في الرياضيات، أقسم بالله. يا عمري يا عمري يا عمري، جابت القهوة والله غير حوست لها الصباح ما لقيتش. دابا كنخلي طبسي تاع الروز، خلاص ما نقدرش parce que عندي الملوخية. باش نمرق تكملها باش نجبد لك جديده. عييتني. هذا الكاس نديه ليك. هاي ما ضربت الساعة مع الصالون، ضربت مع الساعة مع الصالون، بعد هذيك عطيتها برقدة. خلاص يعني ان شاء الله اختي ادعي ان شاء الله طيح هذيك انت هذيك اللي يدير الشر. اختي روحي نقول لك حاجة. يلا الماس تاعك شباب يسلمك. دوك اختي نمرق مليح مليح مليح. نمرقها الله الله. بعد الرشته نخليها طيب. ما نحبهاش تجيني مسوسه، وكثرت لها البصل، كثرت لها البصل باش تجيني تهبل. يا الحباب شحال هي على قلبي، يا الحباب طيبتها انا الموروث بصح ما استغليتهاش. اليوم نحكمها هاد الرشته، تعرفوا ما نخلي ما ندير فيها اختي، ناكلها bien، ناكلها مليح، راني متوحشتها grave. يعطيكم ما تتمنوا اختي. يسلمك. Alors البنات دوزنت كلش شاوليك نيكال كيما يقولوا. الله الله. ندير la vaisselle تاعي. فازو t'as beaucoup de psychopathes ماشي متربيين franchement chapeau اللي راكي غلغله راكي تخلصي لا خلصو. Ok, mais c'est malheureux, je fais les photos de profil, les راهم دايرين. Les photos de profil, c'est malheureux, والله. والله غير c'est malheureux، إن شاء الله كي نلقاو لها حل هذه. أنا نعطيهم نصيحة، بدلوا غير les photos de profil. أنا معليش قابلة. بصح هذه الحاجة تاع ربي واعرة، عباكم راكم ديروا أكبر خطأ في حياتكم. Parce que نتوما les comptes اللي راكم تسبوا وديروا في هذه المشاكل نصيحة، واللي راهم باعتينكم. قولوا لهم يبدلوا، قولوا لهم يبدلوا les photos de profil ديالهم، لانه والله غير عيب وحرام. بحال عندنا شويه بحال حلو. نطيب كاع الفواكه بصح ما تجينيش بنينه. علاش؟ ما تعرفي انا ثاني donc ما دقتيش الماكلة تاعي، ما تعرفش، ممكن انا ثاني الماكلة تاعي ماشي بنينه. معادلة صعبة. شنو الواحد كيفاش يوالف هكذا يفتح les lives et tout ça bien، يعني يحس روحو يتوانس هكذا. تشوفيه، واو، شوفي تغسلي المواعن تنحيها تخرج لك هكا. j'adore، ملي كنت صغيرة نحب المواعن نغسل. الحاجة اللي كروها كاع البنات نموت عليها، الحاجة الوحيدة اللي ما نحبهاش الحديد. المواعن نغسل، بصح الحديد ما نحبوش، ما نحبش الحديد. وعوبه لك في حياتي complet حددت له زوج خطرات، 35 قريب 30 سنة عشت، حق الله غير بالك حددت له زوج خطرات ولا ثلاثه، مستحيل حدد العمر. ولينا مع الاخر دوكا كي كبرنا ولا يديهم la retraite ويجيبهم عندي باش نحددهم ونزيد نلصقلو ديالي. بصح ما نحملش، الحاجة الوحيدة ما نحبهاش الحديد، ما نحبش نحدد. الله يبارك بينا. Hello from كاليفورنيا. Hello ميمي حمودي حبيبتي، انا متاكدة مني بنينه. يسلمك عمري يا حياتي. سلام عمري. اليوم جمعة، احترمي الجمعة اختي، اليوم يضحكوا لك، عيب واش راكي تقولي يا اخي. نتوما راكم تعسوا على الكلمة. Alors اللي بعتيلكم كلهم يختاروا طريقة الكلام، لانه احنا كشعب رانا نعسوا كلش. انا وحدة وليت نعس كلامي، pourtant عمري ما سبيت، بصح كاين كلام ما يلقاش اختي، يعني خليكم احسن لي، خليكم احسن وخيروا الفاظ. عيب والله غير عيب، خصوصا يوم الجمعة. عابر انا ثاني نكره الحديد، ما نحبهوش. ليه مع الحديد شحال ما نحبوش. Hello dear، how are you؟ زهاني طاطا فازو ربي يعاونك يسلمك ساره. بصح يا اختي كي نتفكر بلي راح نضرب تبسي هايل تاع الرشته نفرح، يهون كلش على جال تبسي تاع الرشته تاع اليوم، كله يهون كله يهون. راني حابة نتمتع بيها وندير صوص معاك وش. La première fois كثرت البصل واللفت كي رحيتهم، والله العظيم اقسم بالله العلي العظيم انه حبسوا لي les commentaires هنا. فانا تانيك نكره الحديد، نروح نجيب تليفون الاخر، كثروا les j'aime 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 j'aime. ما نقدرش نقول لكم بعثوا les étoiles parce que هو اكبر داعم للصفحه، بصح معليش دوبليو لنا les j'aime، اقسم بالله ماني نقرا. الله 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 الله، انا ما نقولش اللهم طولك يا روح بزاف لانه صامده انا اخر همي. كثروا les j'aime، نجيب تليفون اخر، راح نولي بكل تليفونات. يا ما يتريح شغل طعام تاع العرس. Voilà. يا لطيف، هذاك وليدك المونغول، وليدي مونغول، ما عليه صاحبتي. Pourquoi faut-il mozorino sonaio? ماهيش تهبط بالخوف الرشتة. حبيت نقول لك تعجبيني بزاف بنتهم. والله يا العزيزة ما نقدر نبلوكي، راهم محبسين لي les commentaires انا، اقسم بالله. واليوم الجمعه، غير راني تحت تلاعبات، لعب الكتروني قاسح، اقسم بالله ما راني نشوف les commentaires. الله غالب، malheureusement مانيش نقدر نبلوكي. معليش تحملوا، نحو بصح نحو انتو les commentaires. شوفي شو حابين الله يسمح. راهم force. راهم حرب ونساء كبارات وبرجال. قال لك كوموندي له ماكله. نساهم. قال لك كوموندي لي ناغيت. ولادهم راهم وراهم يعني عندها شبكات، راهم يخدموا على فازو، راهم على كاع تيك توك يقلعوه، وراهم جاني اليوم انذار على التيك توك بلي راح يدوه لي، وراهو على الفيسبوك راكو تعرفوا. يلا حواس فوق فيسبوك والفنا. صبر يقلي شويه، بعد نعمل. ميرسي. ما نديرش غلطي عاوتاني، ما نديرش بزاف. ندير له بزاف غنيتين واكل معاه شويه، يموت عليها. نقصي، ارواحي روحي، والله يموت عليها رشتة هايلة لا لا حنوتي وبالدجاج. ما انت اللي ولفتي لهم. غادي يكون ديليفري. هاد الدراري بزاف ولفتي لهم انتيا، كي الكبير كي الصغير، انتي ولفتي لهم الجياحه. يا اختي عندي بنتي لولو، كثروا بنات les j'aime باش يتريكوبيري ال live هنا. يا اختي ولفت لهم جيحتهم لي كاع، ما كاش حاجة يحبوها ما تجيبها لهمش. ربي يحفظكم خياتي كاع اللي راكم واقفين معايا، ربي يحفظكم، ميرسي، ربي يحفظكم، ميرسي، ربي يحفظكم يا البنات الساجيات. ان شاء الله ربي يروحوا وانتم رابحات. هذا واش نقدر نقول لكم. كثروا لي les j'aime الله يستركم، وحق هذا العهد وربي شاهد غير حابس ال live هنا. معليش بصح شفتي les lives تاعها قبل كيفاش تعاير تنسى. وين نعاير اختي؟ les lives تاعي انا كنت نطيب، حبستولي باش ما نقدرش نحبسكم. شوفي واش داروا كي كنت نبلوكي فيهم، كي كانوا يديروا les commentaires اللي ماشي صح. شوفي كيفاش حبسوا لي ال live باللي ما نقدرش نبلوكيهم. اقسم بالله غير عمري ما عايرت. عرفكم واش نقول؟ نقول يعني ما خدمتيش نوضي ديري كيما يهضروا نهضروا، c'est un live. Alors ما تحشموش ورا وحده، راكم كاع بلاد complet contre عليها. mais نموت على الجزائر، نتوما تمثلوش l'Algérie، c'est grave. كاع يتك عندكم محتوى، راكم قاعدين، انتي راكي تشوفي فيا، انتو راكم تشوفوا فيا، malgré يصرا وش صرا ما قدرتوليش محتوى، ديتها لكم كاع. C'est pour ça وليتو تستعملوا حاجة hors la loi. وحده ما صحبتي، وحده ما نحبها، نتوما صحاب محتوى كاع خداعات. بصح معليش، وحده ما ورات حنة يديها تاع الصح وجات تقابلني. حبستوا لي live باش ما نقدرش نحبس نحي les commentaires. استعملتوا اوسخ ناس باش تحاربوني وتحاربوا السمعة تاعي. دوك راني وحدي contre عليكم، وحدي بنتي وما ندخلهاش في هاد السوجيات، عندها le monde ديالها. هذه لعبه بديتها انا ونكمل فيها باذن الله. انا والله العظيم والله درتو كاع الناس والشعب راهم يشوفوا. هاكي تهضروا عليا تعاير، انا عمري ما عاير. اللي عايروا وسبوا وطيحوا عباك دوك اللي يحبسوا même ال live ما يخلوش يتبارطاجا. حق هذا العاهل غير جابوا لعبه جديدة راهم يلعبوا عليها اغلى. شوفوا كي ندخل تيك توك نكسر، يبعثوا لي ناس يحبسوا لي sujet، يخرجوني من السوجيات، حبوا يخرجوني من عالم الطبخ بالسيف. غير نجي نطيب تحكمهم la rage، كي نكون نقصر وكاع يوزعوا لي live ويسرقوا منهم. صح كي نطيب وكاع ما يقدروليش، شوف يحبسوا لي. دوكا هما اليهم الخطم يهضروا. وشوفوا ال live دوكا، انا ال live تاعي يتكوبا يحبسوه. الحاجة كي نبدا نهضر هكذا بلي راكو ديروا وديروا، كي. كيما ال live تاع ديك خطره، والله ما يخلوه يبوجي. صح معليش، حنا le temps هادي الرشله تاعنا. طيب يا اختي معليش يا اختي، انا ما نبراش، انا راني لاباس بيا، انا ما دنيتش ليك، انا ما دنيتش ليك اختي. كاين ناس كنت vacances يبعثوا لي الكلام والحكايات ويديروا فيا، ومن بعد هذيك يقولوا لي فاز va profiter، روحي تعومي، روحي ديري، عم بالهم راح يفسدوا لي ال vacances. ال vacances جا VIP منا فارغة جيت. المهم واي حاجة جديدة تجيني في حياتي مرحبا. حبيتوا هكذا تسمعوا هاد الحكايات وتخرجوا، اطلقوا لنا ال live برك، اطلقوا لنا ال live. نتوما حقارين رجال ونساء، راكم تخدموا عليهم هاد la page تاعي، الصفحة تاعي راكم شوفوا بوسوا لسان ولادكم كي تنوضوا وكي يرقدوا، parce que نتو كاع بولادكم كي يرقدوا ولادكم بوسوا لهم راسهم، دعوة الشر لو كان ما تبوسوهمش كي تنوضوا، parce que حمدوا ربي اللي ولادكم مازالهم بخير. مادام كنت ادوا الناس هكذا، احمدوا ربي باللي ولادكم مازالهم لاباس بيهم. انا والله غير هذه قاعدة جديدة نقولها لكم، هاد المرة ديباسيتو كاع les limites. انتو تحبوا تعيشوا، خصوصا صحاب المحتوى عايشين recto verso وتتحاماو لي غير انا. والله يعني لا لا راح نطيبولك تاكل في، روح نحي واسمو. لا كمل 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 بيهم parce que من بعد يتغسلوا كاع ال week-end. كمل كمل بيهم خو، ما تجيش توسخلوا الدنيا. كمل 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 ما تبدلش. انت لو كان دوك نطيبوا كلش على ضربه، انا فيها كلمة ضمتها في والله ما حبيت récupérer، والله ما حبيت récupérer. شوفوا الرشته كيفاش تهبط يا دلالي، يا دلالي شحال نحبها كي تهبط، j'adore. يا يما يا يما شحال اللي شهيتها شهيتها في الجنة. Oh que j'adore. Oh oh là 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 là. Oh là là يا يما شحال نحبها يا يما، غير رشتة لي ما غير رشتة لي ما تخطينا الصحة فيكم والله. والله là que j'adore. شوفي هذه التفويره الاولى يا اختي، التفويره الاولى وني elle est bonne يا واخا، التفويره الاولى وناكلها. وليدي لازم تريح الزيت تاع تيزي والزوجي يتجلو. يلا اختي لو كان ما تكونش فيها الريح الزيت تاع الدجاج مستحيل اختي. اولا يما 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 دو فيديو هكذا وحطوها في تيك توك حياتكم نتوما، بعد يجي يقولوا لي فازو نحبوك، فازو انا نحاربو على جالك باين. اوه اوه بابا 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 بابا. جابها في الجول يا ريان. لا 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 لا. Les verres، les verres مثل ما حارة وراك تاكل وتشرب في الماء. يا خو كيفاش راهو يتعذب مع، شوفوا كلاهم، شوفوا كيفاش la position. داك اسما راهو ياكل تاع خوها، n'empêche que ياكلهم parce que تاع خوه، وحنا رانا نطيبولو. دوك شوفوا واش رانا نطيبولو، بصح ياكل فيهم خو قتل روحو بالحار. يخ على وليدي ما يكرديش. Spicy. Oh non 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 non. طاطا وين راهو راجلك؟ انفصلنا، انفصلنا يا اختي، انفصلنا انا وزوجي لوحدي. شتو واش قلت لكم؟ المكتوب كي يجي ما تعرفيش منين تجي. انفصلنا انا وزوجي، الله غالب اختي. اثر فيه بزاف الكلام هذاك، ما شدش. قدرتولو يا اختي، قدرتولو. اثر فيه بزاف الكلام، اثر عليه يا اختي. خلاص قعدت لكم وحدي، اثرتو فيه بزاف مسكين. خلاص غلبتوني في هذه يا اختي. انفصل عني زوجي. ها كنت هنيتولو اختي، كنت هنيتولو انا منه. خلاص قعدوا حنا واشعو سماطه. خلاص سماطت، تهنيت منه اختي. نجيبو حاجة خير هكذا، نبدلو الاسم، نبدلو واشياعو. سماطت اختي خلاص. مزية جات من عنده اختي، مزية جات من عنده ماشي من عندي. ماشي اخرة الزمانه. الله غالبونا اللي نقراه. سالي بازو كي راكي؟ والله غير غاية اختي العزيزة. صح اختي انا لاباس، انا كبرت خلاص، عندي ما ندير اختي. لا لا اختي ما نحوس ما نتحوس، راني هنا قابلوني اختي. حنا نطيبو، حنا محتوانا طبخ مش رجال، حنا محتوانا طبخ. alors شوفوا الطبخ حاجة واحد اخرين ما اللي صرا وقتي ما حظ الله بيني وبينكم، راح تصير حياة شخصية ومن بعد. ولادها معلمتهم غير الماكلة، شتي مساكن ما يعرفوا والو والو، غير الماكلة، غير la bouffe. تعجبوني كي تهضروا هكذا وتكونوا محترمات. كلام كيما هذا ما يضرش اختي. تحكي على انفصلتو، نعم نحكي صح، تحكي صح انفصلتو. عيش الحالة اختي، نعم اي تذكرين اين زوجي نوفر عليك ونقول لك انفصلنا اختي، انفصلنا. ما عجبوش الحال بزاف من الكلام اللي يتقالو كاع، خلاص ما قدرش يشد، عيا عيا كيما شد هكذا. قلت له ما تصدق، قال لك خلاص يلا حطوها في تيك توك وخلوها نمشي هكذا باش نرتاح. صح كاع في الماكلة. شتي قالت علمتوا ولادكم الاكل، علمتي لهم السنة الماكلة، ما نمشيو نقابلكم هكذا. ما نحبش، لازم المواعن وين يكونوا نمحيهم، ما نقدرش، ما حبش يتسرح ال live هنا اقسم بالله. الطفل مسكين جاي عند 3:30 direct ولا مسيد، واش تحبيه يحوس à part الماكلة؟ على ديك الرشته ما عجباتكش اختي؟ يا تبرادي يا تبرادي، هاني عاودت وليت نقول يا تبرادي، ما كانش اللي يقول لي ما تقوليش يا تبرادي. ما عجباتكش الرشته وختي يا اختي يا اختي يا ماما يا ماما. يا فاز اختي العزيزه، خليك منهم، راهم يا فاز. يعني مخليتهم اختي، واش راني نقول انا؟ نقول حاجات عاديين، حاجات اللي يخرجوا عليا bien sûr. ما راني ما تزيدش طيب هادو النودلز بلا ما تاكلهم، معليش، parce que هو راهو غير هي كاين لو اسمو ما كلتو ما تبروفوكيهوليش. انا قالوا لي ناس وهران يقولوها يا كبرادي اختي، انا نعرف بلي ناس وهران يقولوها، وناس وهران حبابي، ناس الغرب اختي. انا عايشه في الانجليز 25 سنه، نحب ناس الشرق، نحب ناس الغرب، نحب ناس الوسط، ماشي مسميه روحي باسم اي ولاية اختي. Moi je m'appelle les délices de فاز وحباش الجزائرية اختي. انا je vois pas كيفاش راكي تقولي كلمة كبرادي تاع فلانه وهي كلمة جاية من الغرب وفلانه جاية من الشرق. Doesn't make sense على بالك. كبرادي يقول لي غير ناس الغرب خاطيهم. ها يعطيك الصحة اختي، وانا ناس الغرب العشق و l'amour، قصة حب ما تنساش مع ناس الغرب، العمر والكبدة وهران، ناس قنبيطة يا بابا. الله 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 على اسمة أولى أو أوي أو آوي يا أختي، أو أوتي وأنا حرة فيها، أو أوي أو آوي. يلا سرحوا لنا هنايا يا خونا، عييت وانا نروح ليك. سرحوا لنا الحكاية يا خو. يا سرحوا لنا ال live هنا. هيا هيا نعطيكم 100 euros par mois وسرحوا لنا ال live. يلا يلا نعطيكم 100 اورو وسرحوا لنا ال live. 100 euros par mois. يلا مزية راني كتير من اسمو تاع بنتي من هيك. مزية اخترع يا دلالي. قال لك المولود حرام، ما يحبوش كاين الناس قال لك ما نعلموش ولادنا المولود حرام. خاصة طفله manucure pédicure maquillage هادي ما كتعرف حرام، كاين ماشي مليح. انا je préfère المولود وماشي حاجات اخرين. يا عمري وجدت وصلنا دوك تشوفوا واش ندير. على بالكم نسرق له حبيبات بطاطا قبل ما يشوفني. شوفوا البطاطا شغل تاع ماكدو. ارواح ماما مامي تايم مامي come to مامي. يلا الله. أنا قريت واش كتبتي حنوتي تاع غاضكم الحال على جال حاجة تاع إيه هذه هي الدنيا، ça marche comme ça. لا تشيتشي هما وشبيكي le week-end le goûter مهبولة أختي. خسارة المواضيع هذه ولات يعني انت وعدت ناس كبار ما زيدش نرجع نجبدها parce que ça reste social media. الله غالب أختي واش تحبي. هذه هي أختي. اختي لا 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 هذاك الشيء واحد ما يحسن فيه. نشوف non je pense que خلاص راح نكملها قبل ما انا والله je pense que خلاص. انا نزيدها وحده. تيمو هيا ماما تاكل تشيبس تاعك، يلا ولد الناقات يلا. انا وجاب ربي ما تسلكني غير هادي. بطاتي صغيرة اسمها نميرة، دجاجاتي صغيرة اسمها نميرة، لعبوها مسلي وهي كظلي تظهر المهارة عند اصطيادها للفارة. قطتي صغيرة اسمها نميرة، لعبوها مسلي وهي كظلي تظهر المهارة عند اصطيادها للفارة. هيا تيمو نغني لك قطتي صغيرة. قطتي صغيرة اسمها نميرة و la sauce الله الله. قطتي صغيرة اسمها نميرة. هيا تاكل. شفتوا نقهم بهذيك يا عمري على فاس. قطتي صغيرة اسمها نميرة، لعبوها مسلي وهي كظلي تظهر المهارة عند اصطيادها للفارة. قطتي صغيرة اسمها نميرة، لعبوها مسلي وهي كظلي. نينا نيناني. قطتي صغيرة اسمها نميرة. يا ماما على وليدي، يا ماما، يا ماما على وليدي، يا ماما، يا ماما، يا ماما على وليدي، يا ماما. نبوس راسك في الليل وكي نوض نفرح نورتي donc ما ناديش الناس. الحمد لله يا ربي. كي نبوسكم مع الصباح نبوسك من كل قلب نقي، نقيس نبوسك ونقول الحمد لله يا ربي نعمه. ماني نادي حتى واحد، راني ناديهم في قلوبهم. الله غالب. واحد اللي تقيسيه بلا ما تجرحي ما عندك ما ديري اختي. انسان مقنوط بيك ما عندك ما ديري لاختي، ما حتى ربي ما يحاسبكش. يا وليدي العزيز، يا وليدي كي نبوسك من قلبي وتنوض، نوض وانا فرحانة ما نادي حتى واحد. الحمد لله يا ربي. هاني كملت الرشته معاكم. طريق الليسي وطريق عياتني. قطتي صغيرة اسمها نميرة. خلقي فمك يا فازو، يعطيك حبة في هذاك الفم وانتي قطتي صغيرة. قطتي صغيرة اسمها نميرة، لعبوها مسلي. يا حوجي انا، حوجي انا، عطيني بوسه، عطيني بوسه من قلبك، عطيني قلبي يا قلبي يا بني قلبي الفراق ما ساكت والعشق ولهابي نعشق البيت. توحشتك عمري والكبده يا حي عليا، هاو توحشها هي الكبده، هي الكبده، هي الكبده يا ليلي يا شانيل، الموت على الشانيل. باينة بنينه الشتا يا خير كوفي العسل اختي، بصح ناكل في الوطن. لا ضرب في منين دخلوا به اليوم. يلا معاني لقيت l'après-midi كاع. يا ضرب يا ضرب كاس جديد عليا بصحتك ليلي شانيل عمري. صحتكم الرشته، يسلمك عمري. كملنا كلش. اوه يما يما، ديك الدجاجة هذيك الدجاجة هذيك الشيء تتحمر الداخل. دوكا نحطها هكذا الرشته، ومن بعد نحط الدجاجة هكذاك ونحط اللفتين باش تخرج شابه، ومن بعد نديروها هكذا يا اختي présentable، دجاجه صغيرة هكذا تحط في الوسط مع الرشته هكذا. رفدي كي تحطي من بعد فلقوا فلقي هذيك الدجاجة وخليها تتفلق عليهم كاع في l'assiette. ما واحد يدي morceau ما والو اختي. ايه دوك الرشته تاعي صارت جاهزه، نغسل القديره معاكم يا اختي. pas de procès ات اختي، ما تعبسوهاليش. ها اختي حد ما خير من حد. شوفوها ما تجيك معجنه ما تجيك. ها اختي ها اختي، ها لعب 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 لعب، ها لعب بابا لعب، ها لعب بابا لعب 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 لعب. يلعب يلعب عليك محتوى اختي، ليه يلعب يلعب على محتوى اختي. يلا هدوا حطوا في التيك توك اختي الفيديوهات. يلا ها اختي، ها استرزقوا بفيديوهات تاع الطياب. ها اختي علاش راكم تقولوا الشعب يحب غير؟ ها اختي، ها واحدة بوحده اختي، ما شاء الله ما شاء الله. هاي يسموها خلاص طيو. هاو يسمونا ديالنا الرشته كيف كيف اختي، هاو يسمونا ديالنا الرشته كيف كيف اختي. شحال قعدنا، شحال قعدنا هادي خوتي؟ هاو قعدنا ساعة و18 دقيقة وختي. هاو د الشهادة، هاو د الشهادة كيفاش هذا د الشهادة، د الشهادة، د الشهادة، هاو د الشهادة اخوتي. ها خوتي قعدنا، ها خوتي يواجهوا فيك فازو، يواجهوا فيك داد الزغوله، واجهوا فيك داد الزغوله فازو قعد ساعة و20 دقيقة. هاودي خوتي قعدت ساعة ونص، ساعة و20 دقيقة باش دير الرشته. ها فازو د الشهادة، فازو، ها فازو، ها فازو جاري وخير في البياد. انا رحت فيها انت كاع يا خوتي الانجليزي يشوفوك ولاد بلادي داير حتى عليك، هي في الدار وانت تحوز على الفيديو تاع الاطفال. اختي جاري هبال. غدوه ان شاء الله نطيبها غيا عمري، واحدة وطياب وتاع دار وكل شيء مليح. يا اختي نموت عليكم، استناوني هاو المرة الجاية نديرها في ساعة. واختي برسم اختي سامحوني، هاهم الجيجان انا من وهران عمري ما كليتها يا عمري صراحة حنونه. كلهم يجيبوا لك حباكي من الجزائر، هاي دير 10,000 برك، يجيبوا لك حباكي وتحطوها في تيك توك. وها طيبها اختي، طيبها يشري شحال شوية دجاج، هاو شري اللفت والبصل، هاو طيبها اختي، هاو كي العسل، كي العسل اختي، بنينه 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 بنينه، الرشه بنينه، حبنا حبنا فيها الرشه اختي. اختي واختي ما تدخليش روحك جيجل ولايتي، هنا ما نتفاهموش اختي. اختي دخل روحك في كلش، ها ما تدخلش بت الليل كاع وانا مع لاسويت البارح قلت نتاع عمر المختار، ها تدخلش روحك بيني وبين اختي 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 اختي، ها ما تدخلش روحك، ها الشامي تدخل روحك. خلينا نغسل غير هذه عباكم. اكره حاجة في حياتي في traditionnel يا جدكم هاد القداري وهاد الموت. شكون كيما انا؟ الموت تبداي تغسلي، انا نموت على la vaisselle بصح يا جدكم واعن بزاف. شكون رباوهم يقولوا لهم كي تكون، يقولوا لهم كي تقولي بسم الله بسم الله بسم الله وحلي الماء بارد. يا اما كي ديري انا نخدمها وحدي في اختي بصحتك عمري اختي، انا ما نحبش التقليق والتشقليق والتقليق، نخدمها اختي نديرها تخطف العقل. روحي في ال bloc تلقايها اختي، انا بصح 46 سنة ما بقاش الماء يحمر هكاك. لو كان كنت نديرها les commandes هنا، كان كنت نديرها les commandes ندير انا يقولوا لي بكري هكذا صغيرة و les commandes تضربني la masse، نقول لهم انا تاع vacances وتاع les voyages وتاع هذوك الحوانت يحللوني. كنت انا هي la seule algérienne هنا قسما بالله 98 هنا في هاد حومه عرب لندن. Alors يقولوا لي فاز، يقولوا اسمو دير رشته وكاع الخو، نقول له هضر بك، كان نعرف يعطوني مليون الحبة والمحاجب بكريه. دوكا خلاص، نسا الله يبارك ولاو يخدموا لهم كل عجب، ها ولاو يخدموا لهم كل عجب. مساكن يسترزقوا، الواحد مليح كي يسترزق بالحلال. فازو واش راكي يا اختي؟ ومليحه وانتيا ها بن عمي. هادو شتا الصفرا هي المليحه اختي، هايلة اختي. ايه صحيتي. كيفاش تعرفي ال qualité اختي؟ واي كاتلك. مش فاهمين اصلها بني فوغان ما من رشتة تحوسوني من اصلها. يا خا الناس دوكا ما كنتش تسقسوهم من اصلك وفصلك، وليتو ماشي سابعين وتحوسي الرشته من اصلها. ولينا نقول لكم حنا عندنا اصل وعندنا فصل وعند بنات العز، وليتو ما تحملوش هاد الكلمة تاع بنت العز وبنت الاصل. دوكا جاية تحوسي على اصل الرشته. اختي ما لقى الفم واش ياكل اختي، تنطقوني من جنابي ونقول نسكت، بصح وحق بيت ربي غير تنطقوني من جنابي اختي، تنطقوني من جنابي، تنطقوني ما تحوسوا كاع الاصل والفصل. كي جات في الرشته شديتي فيها اختي. ها يما يما ويما اختي على الرشته مسكينه، شحيطه راحتي كيما المدوك اليوم. عمري ما دقتها يا عمري، ربي يذوقك فيها في ساعة الخير ان شاء الله. يا عمري شحال تضيق لي والله يا اختي. وين كي عايشه اختي؟ روحي ندوقها لك اختي، ولا لا في الجزائر بعد تكوني تاكليها في وهران اختي، ولا غير عندي ناسي في وهران. بعتي لي في ال privé اختي، هادي في وهران درتي في اختي وما عمرك ما دقتيها منك صح؟ حياتك كاع بالك social media وتشوفيهم يطيبوها في المولود وما تشهيتيش اختي. مليح كي جيتي عند فازة شهيتك، شهيتك في الجنة، بصح برا صمك غير تعيطي لهم يقولوا لك يبعثوا لك paquet رشته، même اللي تقولي له بعث لي بعثها لك 10,000، ماشي كيما هنا 8,000. هنا يعزوها عليك الرشته اختي. الله يطيبوا الطعام يا جدكم، جابوا هذوك الدقيق le Renard ولاو يبيعوه 12 pound 15 اورو. قلت له واش بيك يا خو؟ انا في باري جبت sachet برك، كيما قلت له يدير كي طلعوه كنت نشريه 5 اورو في باري، كي طلعوه رجع 7 اورو 50. كيفاش تبيعوه ب 12 pound؟ اختي بزاف اختي، تبيع فيه جدو ال double. خليه ليك، بطلنا السنيد، يلا نشروهم عند الباكستان وكاع، يلا الهنوده، هما الهنوده ما يزيدوش في ال double. قلنا le Renard وليتو تبيعوه لنا ب 12 pound قريب 15 اورو، فوق الزوج 5 كيلو اختي بزاف. على بالنا ال vacances يجيكم غالي و les billets تاع الطياير غالي، بصح اخو ماشي تريكيبيريهم حنا بزاف، كانوا ما زدت فيه الفار تزيد لنا فيه هنا ال double اختي، خليناه لك ليك. Moi je suis algérienne، je suis algérienne، زدت وكبرت في Alger، وزدت وكبرت في Alger وعايشة في لندن، واصلي هي جيجل. هاو دي خوتي اصلي، دي خوتي دش كيكول زرزور جي سديده مليون. هاو نتوما د النار، دحنايا د بومبيه، نتوما د النار دحنايا د بومبيه، رابحين كتلينكم خاسرين كتلينكم، رابحين كتلينكم خاسرين كتلينكم، نتوما د النار دحنايا د بومبيه. هاو دنت والله غير تكمل معاك، قلت لك يا خو تعرف غير تلعب. يا ربي ما نطيحش، يا ربي ما نطيحش. ها انتوما د النار دحنايا د بومبيه، انتوما د النار هاو رابحين كاترينكم خاسرين كاترينكم. هانتي يا تتاخد لا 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 لا، يا يما على ديك la sauce، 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 رابحين كاترينكم. يا خيتي يا ام حنانه يا اختي، يا عندك ما تاكل اليوم رامي عمري. اوه اختي واختي تعوجت، اي ما بعيد الشر يا ربي. ها اختي، ها قال لك كملنا الرشته كيف كيف، قال لك وغسلنا المواعين كيف كيف، قال لك كملنا الرشته كيف كيف، كملنا كيف كيف، رابحين كتلينكم، خاسرين كتلينكم. ها اختي وها ها اختي، ها انا طف يا والجاجة. اوه، طفيت على الجاجة. اوه، طفيت الفرن من الحيط. اوه، طفيت على الجاجة في الحيط. رامي تروح تشريني، راني رايح وما نوليش. عرفتها الحكاية، نعرف الحكاية خو. c'est bon، دوك بالجبيبه نروح، ما عنديش problème خو. الله يخليك، والله ما نحل لك. هدا ما ديتش المفتاح. هاي صح، نسيت ندي لهم. ساعة وال week-end تقدر تدي المفتاح، عندك ثروة تقعد من فوق 12. ادي المفتاح معاك. انا ما فهمت راح يدير لاندومي ولا الرشته. شوفوا اختي، لاندومي ولا الرشته. شوفوا الرشته اختي، شوف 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 شوف، هو اندومي اختي. ديروا شوية ريحه، راحوا les commandes، طلعوا غير الاسامي هنا، انا زادوا ضربوا les comptes. ما نخليكمش دوكا، نخليكم نقول لكم تهلاو في روحكم، ما نخليكمش تشوفوا كيفاش نديكوريها ومن بعد. تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. كانت معكم فازو les délices de فازو مباشرة من لندن. نغسل بلاصة الصمة، غير نغسل la cocotte معكم. ماماكو عارفينها لي، نتوما مرات، نتوما عشاكم طايب وكاع قاعدين غير تقصروا. والله غير قعدت لي غير la cocotte. غنغسل كلش، راس ماما خليت حاجة. ها لو كان يحب ياكلوا يروحوا يقصقصوا بعيد عليا. ها يومين وحنا متجمعين. ها les pompiers طالعه منهم. ها خلاص كملت. وين راهو ال dindon؟ حتى نشري ال dindon في نوال. حنا ال dindon ناكلو في نوال خو. راه السما وي خويا وقو، خصني باش نطيبها بال dindon. la dinde حنا نشروها في نوال خويا العزيز. شوف لا عندك داندوات في الدار، بالك نتوما تاكلوا الداندوات توجدوا تحطوهم في الدار. حنا ال dindon ناكلو غير في نوال، بصح ما نحتفلوش حنا بنوال، نحتفلو غير براس العام. alors والله غير مازال ما شريت ال dindon. ال dindon بعدا نطيبو به رشتا. وقول la dinde c'est plus فهمت. الله شوفوا نتوما بالك يجي نهار تولي تحبوا كثرت ما تولي تاكل la dinde، la dinde تولي داندا. خويا العزيز يا عمري les hommes، انت les hommes avec un grand H. مليحة la dinde خو، بصح خليها العام تجي بنينه الداندوه، تجي بنينه خو. خمم تجي داندوه داندونيك. كملنا كاع الواسمو. يلا الرشته تاعنا هكذا واجدة، هاو la sauce تاعها واجدة. هاي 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 هاي، هاو الجويجه، والجويجه راهي تتحمر، ومن بعد نحوها ونحطوها في الوسط. فهمت يا خو؟ ça va شوية يا خو؟ طلع في روحك les hommes. فهمتوا علاش نقولوا كلمة les خو وعلاش نقول كلمة les hommes؟ وهاديه parce que كاين بزاف ولاد بلادنا les hommes avec un grand H، وكيجيو يديروا les commentaires للنساء. alors حنا نقولوا لهم les hommes، ونقولوا لهم ولاد بلادنا، ونقولوا لهم الحومه، ونقولوا لهم ولاد البلاد. انا بيها نقول له واش يا خو، parce que انا وليد بلادي خويا، وليد حومتي خويا. والكلمة هذيك تاع واش يا خو، العود تاع من les commentaires، يا واش يا خو، يعني انت موجهة لكم كاع يا خوتي تزيرين اللي وليتو تدوروا من عندي بقوه. alors والخو يحمي اختو، تهلاو في روحكم، يتهلاو فينا، malgré tout رانا نمثلوا عالم واحد. تهلاو في روحكم، يتهلا فينا ربي. كانت معكم فازو، les délices de فازو، مباشرة من لندن. لندن اللي هي عاصمة بريطانيا العظمى، والعظمة إلا لله. لندن من ال capitale لل capitale، يعني من العاصمة للعاصمة. bisous.